هعمل معاكم النهارده تورته بطريقه سهله جدا وبسيطه وفي دقايق بالظبط هتحضريها. بس قبل ما ابدا، انا اسمي مروه، متنسيش تشتركي في الصفحه والقناه وتفعلي جرس التنبيهات عشان ان شاء الله يوصلك اشعارات بوصفاتي دايما. انا استخدمت بقى في الكيك ده مش دقيق اسبانش خالص ولا اي حاجه. عملتها بطريقه سهله وبسيطه بسنبله الفرات. جبت الكيك الجاهز بتاعهم اللي انتوا شايفينه ده. الطريقه سهله جدا وبسيطه والمكونات بتكون في ظهر العلبه. في دقايق بالظبط هتحضريها، ده لو انتي حابه تعمليها بسرعه. تمام كده. بظبط بس الصينيه بتاعتي اللي انا هشتغل فيها، دهنتها كويس جدا وبطرتها بالدقيق وحطيت كمان ورق زبده من النص كده ومن الجوانب، عشان بس ايه اول ما نخلص نحطها. تمام. فتحت المقدار بتاع الكيك وحطيته عندي في الطبق بالشكل ده. ضفت كمان 3 بيضات وكمان نص كوبايه من الحليب البارد ونص كوبايه من السمنه. هبتدي اضرب كويس جدا بالشكل ده مش اقل من 7 دقايق. اهم حاجه في كل خطوه بس ان نقفل شويه وننزل بالسباتيولا كده على الجوانب ونستمر في الضرب. ده بيكون القوام بالظبط بيفتحها بالشكل ده. ببتدي انزله في الصينيه بتاعتي، بسخن الفرن بتاعي درجه حراره 180 في الرف الاوسط. اخدت تقريبا معايا 40 دقيقه. ده بيكون شكلها، بختبرها الاول كده بالستيك، بلاقي مفيش حاجه طالعه فيه، يبقى كده تمام جدا، هي استوت. بسيبها تبرد تماما ويلا بينا نعمل الكريمه. انا استخدمت المره دي كريمه، بس اللي عارفين كريم شانتيه اللي هو فيه سكر، انا استخدمته المره دي. تمام. حطيت كوبايه من الكريمه وحطيت كمان كوبايه من الحليب البارد طبعا، وضربت كويس جدا. استمروا بقى في التقليب لحد ما القوام يتقل تماما. الكريم شانتيه فيه نوعين، فيه الخام وفيه اللي بسكر. انا المره دي استخدمت اللي بسكر. شايفين لو قلبت البوله او الطبق بالشكل ده ما بيقعش خالص. وده كده القوام اللي احنا عايزينه للكريمه. التورته بقى بردت معايا تماما، قطعتها بس للاسف ما تصورش الجزء ده. انا بس شلت الاول الجزء ده بتاع ورقه الزبده. تمام. اهم حاجه ما نستخدمش الكيك خالص يا جماعه غير لما يبرد تماما علشان ما يفرولش معانا. قطعته 3 قطع بالشكل ده. انا قطعته معاكم قبل كده كتير وعملت تورتات كتير باشكال كتير قوي بدقيق الاسبونج، احنا عملناه في البيت. هتلاقوه في قسم التورتات في القايمه بتاعت الحلويات. تمام كده. هبتدي بقى احط حته من الكريمه والزق كده عشان بس ايه ما تتحركش مني التورتايه، وهسقيها بشويه من الحليب وابتدي انزل بجزء من الكريمه بالشكل ده. بصوا انا مش بروفيشنال خالص في التورتات، يعني انا حاولت اعمل حاجه بسيطه وسهله كده وتنقذ الموقف. قطعت كمان قطعه من الفراوله في النص لاني انا هعملها بالفراوله. وهبتدي ان انا اخلص كل الطبقات بنفس الطريقه، وحطيت كمان كريمه من فوق والجنب. ابتديت انقلها بقى في الطبق بتاع التقديم بالشكل ده. انا هزينها بالفراوله، تقدروا طبعا التزيين بتاعكم انتوا حابين بقى تحطوا كمبوت خوخ او اناناس او اي نوع فاكهه تاني انتوا بتفضلوه. عملت روزيتات كده كمان من تحت وفوق بالكريمه. ما كنتش عارفه بقى اعمل ايه وداري الجريمه اللي في الجناب ازاي، ففضلت ان انا اعملها بالفراوله. حسيت يكون شكلها لطيف. طبعا ده ذوقك وبتاعك انتي خالص يعني. موضوع سهل وبسيط جدا وعملناها في دقايق بالظبط. عملنا تورته سهله وبسيطه وطعمه جدا على فكره، والكيك خطير خطير بجد، بيدوب ذوبان خصوصا بعد ما بنسقيه بالحليب بتاعه. عملنا بقى احلى عيد ميلاد. عايزه اوريها لكم بقى من جوه قد ايه خطيره، حلوه جدا بجد. تقدري تعمليها بسهوله لاولادك بجد، ما بتاخدش وقت خالص وهيفرحوا بيها جدا. وتقريبا مش مكلفه خالص. شايفين من جوه ازاي خطيره حلوه قوي. طبقات الكيك دايبه دايبه كده، بصوا تجنن. والفراوله على فكره عامله شغل عالي قوي مع الكريمه. من احلى الحاجات اللي ممكن تجربوها لانها سهله وبسيطه جدا، وتقدري تعمليها في اي مناسبه كمان هتنقذ الموقف معاكي. لو الفيديو عجبك ما تنسيش لايك وشير علشان ان شاء الله يوصلك اشعارات بوصفتي دايما، وقولي لي من اي بلد انتي بتتابعيني. عايزاكم بقى تجربوها وتقولوا لي رايكم. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. باي باي.